دكتور طلال، شيء قال بأنكم بعض التيارات في الشرق رأت أن النظام البنكي كأنه شعار الفرقان بيننا وبين الغرب، واستغلت ذلك من أجل الحشد. هذا كلام سي وزير الأوقاف، وأضاف بأن وقع المسلمين أنهم لم يغادروا شيئا إلا واقتبسوه من الحضارة الغربية. وربما هذا راه عرجت عليه قبل، بأن ما كاينش حاجة عندنا الآن إلا خذينا من الحضارة الغربية، وبأن هذا الموضوع هذا كله ديال الربا والفوائد البنكية من أجل الحشد، من أجل التظاهر، من أجل خدمة إيديولوجيات وأجندات إسلاموية. ويقابله أن هناك تيارات غربية تقول أن الفوائد البنكية لا إشكال فيها، وأنها تساعد على التنمية من أجل التسويق والحشد لمنتجاتهم المالية. كما يقال على الشرق يقال على الغرب. كوبي كول نيشان. لأنه ملي كنجيو نشوفوا الاقتصاد كمادة ونرجعوا لأرسطو، هنا غنستدلوا بأرسطو بالكلام كما قالوا. أنا ما غنقولكش أرسطو قال أن الظلم كذا، غنقول لك العبارة د أرسطو شنو هي. De toutes les manières de gagner de l'argent, l'usure est la plus détestable. من جميع أنواع الكسب للأموال الفائدة هي أبشعها، لأنها كغلي كونتر ناتور، لأنها خلاف الطبيعة. شيء غير طبيعي. فهنا ملي كنشوفوا أنه الظلم شنو هو، لأن العلماء لما ناقشوا الربا والميسر قال لك هذا ظلم محتمل وهذا ظلم محقق. حيث في الميسر يقدر شي نهار تربح تماما، تقدر شي نهار تربح. الربا ما عمرك تربح. الربا عندك فيه كتاخذ 100 وترد 110. العشرة مقابل لا شيء. عرفه الأحناف بأنه فضل مال بلا عوض، وقالوا ولو حكما لإدخال النسيئة فضل مال بلا عوض. وقالوا بعض الحنابلة زيادة مخصوصة في أموال مخصوصة. يعني كل مذهب عنده تعريف، لكن عموما كيرجع لهذه المسألة: كل قرض جر نفعا مشروطا من المقترض إلى المقرض فهو ربا. فهذه الأمور يعني في الحقيقة الظلم فيها محقق وليس محتمل. والتاريخ كيبين. أنا نعطيك مثال بسيط خطير جدا. إلا خديتي باش تعرف أن هذه المنظومة لا علاقة لها بالطبيعة كما قال أرسطو، ولا علاقة لها بالضرورة كما يظن. إذا أخذت درهم مغربي في وقت عيسى عليه الصلاة والسلام وأقرضته، ما نديروش أضعاف مضاعفة 200 300% 400%، ديروا نسبة بسيطة اللي اليوم كانت كتمشي للبنك كتلقاها 5%، وأقرضت ذلك الدرهم وأخذت الفائدة وأعدت إقراض ذلك المبلغ كل سنة. لتسديد ذلك الدين تحتاج اليوم إلى ما يعادل 18,000 مليار كرة أرضية كلها من الذهب. عاود لنا هذا الرقم الصغير، كثرتينا في الرقم. درهم عطانا 18,000 كرة أرضية من الذهب. درهم. ودابا غنقول لجميع المستمعين غياخذوا الحاسوب ديالهم ولا الآلة الحساب وغيديروا 1.5 على بويسونس 2000. واحد هو درهم فاصلة أس فاصلة 0.5 1.05 ماشي فاصلة 0.05 5% أس 2000. ويشوف النتيجة ويقسم على قيمة الذهب ويشوف الحجم ديال الكرة الأرضية وغيلقى هذه النتيجة. 18,000 مليار كرة أرضية من الذهب. يعني هذه ماشي منظومة، هذا ماشي عبودية، هذا شيء لا يتصوره حتى يعني لا جا شي واحد من الكوكب منين ما بغى يجي راه لا يمكن أن يقبل هذا. لكن حنا كنشوفوا ما كنشوفوش أبعد من أنف ديالنا. 5 سنين 6 سنين 10 سنين 20 عام 100 رديتها 200 مليون صافي عادي، مسألة بسيطة. نيجيريا اقترضت 5 الملايين ديال الدولار، سددات 85 مليار، اقترضت 5 المليار ديال الدولار، سدات 85 مليار ديال الدولار في ذاك القرض ولا تزال. علاش؟ لأن التعثر فوائد أنا جلست مع واحد الشخص كيشتغل في البنك الدولي، قال لي أنا اللي مكلف بإعادة جدولة الديون. قال لي شتي ملي كتشوف الدولة دارت واحد العقد جديد لإعادة جدولة الديون وتمديد الديون وإعادة هيكلة الديون، كاين أسماء مرموقة جميلة جدا كلها فائدة ربوية. ربا يعني حرب من الله، يعني داك البلاد ديال كتبقى في الناس اللي داروا داكشي في لعنة وفي حرب من الله.
ما طفرهاش. فملي قال لي ملي كنجلس مع الدول ممثلين ديال الدول، وزير الماليه، رئيس كذا، قال لي انا اللي كنجلس معاهم، انا اللي كنشوف داك الظلم، لان هذوك الفلوس منين كيجيو من الفلاح، كيجيو من الاجير في مركز النداء، كيجيو من الاجير في المصنع، كيجيو من العامل في الخدمات، موظف الاداره، كيجيو من هاد الناس. فهاد الناس كنشوف انا داك الفلوس كيجيو منهم وكيجيو عندنا لواشنطن، البنك الدولي كيجيو عندنا لواشنطن. وملي كندخل قال لي هاد العباره، والله الا السي نبيل قال لي هاد العباره، قال لي ملي كندخل بالليل الفندق، طبعا الفنادق مرموقه وكذا في اطار، كنكره راسي، كنكره راسي، حيت هو ماشي عنده داك الروايه الرومانسيه ديال الغرب جاي باش يساعد، لا، هو كيشوف الارقام، هو بحال هذوك اللي كيشوفوا قانون المال، هو كيشوف الارقام، عارف الحقيقه، عارف يديروا خطا كي تنقولوا حنا، مصاصي الدماء ديال الشعوب. فمن بعد كيجي واحد كيقول لك البطاطا غلات، مطيشه غلات، راه كنا كنخلصوا مطيشه ب 3 دراهم ولا ب 6، كنا كنخلصوا المازوت ب7 ولا ب10 12، كنا كنخلصوا المواد الاوليه الغاز كنا كنخلصوه ب40 يولي ب50 60 70. خاصو يربط ما بين هذه المساله والفوائد الربويه. وهنا عندي واحد الشريط انصح به كل من يحمل هذا الفكر الرومانسي على الفوائد الربويه، سميته المآلات الكارثيه للفوائد الربويه. هذا الشريط فيه 13 المصيبه مرتبطه مباشره بالفوائد الربويه. اولا فصلتي فيه مفصل، دابا نعطيك غير العناوين. مخالفه طبيعه الاقتصاد، كما قال ارسطو، ما كاينش شي حاجه فيها ربح قبل ما تنتج من غير فوائد ربويه، كاين حتى شي حاجه فيها صفر مخاطره من غير الفوائد الربويه. ربح قبل العمليه الانتاجيه، تقدر تسلف 100 باش دير مصنع، ما ديرش المصنع، البنك غيقول لك اعطيني 110 ديالي. المخاطره من جانب واحد، الاخر هو كياخذ الرهون والضمانات. استعمال راس المال في امور اقل انتاجيه. السيوله التي تعطى المتداولين في الاسواق الماليه للتلاعب في السلع وفي مواد اوليه وفي اسهم، باش كيدير داكشي تذبذب وتلاعب واضطراب في الاسواق الماليه. الرافعه الماليه التي تزيد من المخاطره الماليه في الاسواق الماليه. والتضخم، هذا تكلمنا عليه. التضخيم مكانة أناس لا ينتجون بصلة، الناس اللي خدامين في البنوك لا ينتجون بصلة، بالحق تلقى عندهم المناصب والأجرات الأجور العالية. اللوبيات، أقوى لوبي في العالم هو لوبي البنوك، ماشي هو لوبي السلاح ولا لوبي الصهاينة ولا لوبي المخدرات، لا، لوبي الأدوية، لوبيات الكبار المعروفة، هو لوبي الأبناك. الطبقيه، كتلقى واحد الفئه ديما كتربح، لان القرض الربوي فيه ديما كتربح، واخا كتربحي شويه، ولكن الناس اللي عقلاء كيعرفوا قليل مداوم احسن من كثير مقطوع. الاقتصاد نهار يطلع نهار ينزل، نهار ازمه نهار نمو، نهار حدث دولي نهار كارثه دوليه. هذا هو الاقتصاد، طبيعه الاقتصاد، نهار تربح نهار لا. اما الفوائد الربويه دائما كتربح. الاحتلال، السياسه الاحتلاليه والامبرياليه ضروره النمو، حتميه النمو، يعني الناس كيوليو عبيد في الانتاج، يعني عبيد انتاج، الات انتاج، ما كاينش حياه خارج العمل. وتدمير الاخلاق في المجتمع، لان خاص دائما الانتاج ودائما الاستهلاك ودائما الانفاق ودائما 13 المصائب. في هذاك الشريط كنفصلها، ولكن عطيتك غير العناوين باش الناس يعرفوا كميه الكوارث والعبث والظلم اللي متعلق بهذه المساله، اللي بعض الناس كيقول لك خلافيه، وحنا بينا شرعا انها ماشي خلافيه. طيب، اللي بغى تفصيل اكثر يرجع للقناه ديال الدكتور طلال في هذا الشريط المذكور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. أيها الأحبة، الآن سنباشر يعني واحد
موضوع من كما وعدتكم من زاوية غير معتادة، وهي زاوية آثار الفوائد الربوية. كما تعلمون الجدال والنقاش الذي يكون في هذا الموضوع عموما يكون من جهة قد نقول يعني فقهية محضة أو ربما فقهية ناقصة، لأن اعتبار المآل مطلوب في الأحكام الشرعية. لكن بعض الناس يناقش هذا الموضوع من زاوية هل الربا هي الفائدة، هل الفائدة في الفلوس، هل الربا يكون له نسبة ناقصة أو زائدة إلى غير ذلك. والذي أريد في الحقيقة يعني في هذا الموضوع هو أن أعطيكم نبذة اجتماعية واقتصادية بعيدة عن هذه النقاشات الفقهية على أهميتها طبعا، بل هي الأصل، لكن لتفهموا شيء، وهو أن الوعيد الشديد المتعلق بهذه المسألة له ما يسنده، وربما نسمع فيه العجب العجاب. ودائما أستحضر في هذا الباب فقيها من فقهاء الأمة، وهو كان يكنى بسلطان العلماء، وهو العز بن عبد السلام. وكان يعني في كتابه قواعد الكبرى أو قواعد الأحكام في إصلاح الأنام يعني يقعد المقاصد الشرعية والأصول الفقهية وكذا. وفي مسألة ربط الوعيد بحجم الذنب توقف في مسألتين، وإحداها هي ربا. فظاهر أن في الفوائد وفي الربا هناك نوع من الظلم ومن الاستغلال بين الطرف الغني والطرف الفقير، أو الطرف المقرض والطرف المقترض، يعني يظهر. وإن كان في بعض الأحيان يقول لك لا، أنا أدخل في هذا العقد وأنا قابل، بل ربما واحد غني جدا ويريد زيادة الثروة ويقول لك لا، أنا أدخل في هذا طواعية لا إشكال في هذا. فبعض الناس يعني لا يستحضر، وهو كذلك العز بن عبد السلام توقف في هذه المسألة وقال قضية الربا يفهم منها أنه هناك شيء من الظلم، لكن كيف تصير هذه المسألة من كبائر الذنوب والسبع الموبقات وفيها لعن من رسول الله صلى الله عليه وسلم لآكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه، ويعني يلقى في يعني يوم القيامة الآكل الربا يلقى في فمه الحجر في نار جهنم، وفيها في كتاب الله حرب من الله ورسوله. هذا شيء كبير جدا، ربما في تصورنا القاصر يتجاوز حجم الذنب الذي نراه صغيرا. لكن ربما سنأخذ ربما نصف ساعة لنرى، أو ساعة إلا ربع، لنرى هل فعلا هذا الأمر هو ذنب من الذنوب يعني ومعصية من المعاصي، أم أنه شيء آخر. حقيقة نبدأ بالجانب المجتمعي والاجتماعي الذي له ارتباطات بقضية الفوائد الربوية. وهنا نستحضر 6 إشكاليات، 6 إشكاليات متعلقة بهذه المصيبة اللي هي الفائدة الربوية التي أسميها، سأقول لكم ماذا أسميها في الأخير، ذكروني بها. أول شيء، هذه المنظومة الربوية تجعلنا في مجتمع يذهب فيه الأذكياء والنجباء من الطلبة إلى مهن لا تخلق ثروة،
وهي المهن التي تدور في فلك المعاملات الربوية. فالأذكياء الذي كان من الممكن يكونوا من المبتكرين والمخترعين والمهندسين والأطباء والمقاولين يذهبون للعمل في المؤسسات الربوية، فيفقد المجتمع ثروة ويفقد أدمغة. فهؤلاء لما يذهبون لهذا الفلك وهذه المهن لا يخلقون لنا ثروة، لكن يبتكرون لنا منتجات معقدة. إذا ذهبتم للبورصة وطلبتم الاطلاع على عقود المشتقات المالية المتعلقة بالفوائد الربوية ستندهشون من شدة تعقيد الأشياء. يقول لا ترجع إلى معاملة واحدة، مال مقابل وقت ومال أكبر أو أكثر، بكل بساطة، لكن عقود فيها عشرات الصفحات. فهذا في الحقيقة هذه المنظومة الربوية ليست فقط تفقدنا عقول، بل هي تدمر الثروة وتدمر القيمة المضافة. لماذا؟ إن هؤلاء ليسوا فقط أعضاء من المجتمع لا يخلقون شيئا، بل هم يقتاتون من المجتمع، فيعيشون ويشترون ممتلكات ويسافرون إلى غير ذلك بأي مال. هل بمال جاء مقابل خلق قيمة مضافة، أم بمال جاء بالاقتيات من القيمة المضافة التي يخلقها المجتمع؟ طبعا بالاقتيات. ولذلك ممكن أن ننظر إلى هذه المنظومة التي تخلق لنا نظام مقلوب، هرم مقلوب، الذي يذهب فيه الأذكياء أكثر الناس ذكاء يذهبون إلى أقل مهن إنتاجا. أكثر الناس ذكاء يذهبون لأقل مهن إنتاجا ويقتاتون مما يخلق من ثروة حقيقية في المجتمع، فهو مثل السرطان. الخلايا السرطانية تقتات من الخلايا السليمة ومن الطعام السليم الذي تأكلونه، فكذلك المنظومة الربوية. هذا الإشكال الأول. الإشكال الثاني هو أن هذه المنظومة الربوية في المجتمع تخلق لنا طبقة. هذه الطبقة تكون طبقة ثرية، وهذه الطبقة الثرية تكون لها سلطة ويكون لها يكون لها نفوذ وتكون لها إمكانيات الضغط، ما يسمى باللوبينج. وهذا الضغط يزعزع التوازن المجتمعي. أعطيكم مثال. في الولايات المتحدة الأمريكية البنك المركزي ليس بنكا تابعا للشعب أو للدولة، لا، البنك المركزي تابع لبنوك خاصة اتفقت فأنشأته، هي الفيدرال ريزيرف. هذه الطبقة التي يصبح لها نفوذ وقوة ضغط تؤثر على الانتخابات. هذه الطبقة تؤثر على الانتخابات وعلى الاقتصاد، فتصبح الانتخابات لا تمثل إرادة شعب صوت، بل تمثل ضغوطات من مجموعات ضغط غنية أنفقت أموالا في إشهارات لإقناع الشعب بالتصويت لفلان أو فلان. فالانتخابات لا تمثل نتيجة للإرادة الحرة، بل تمثل نتيجة ضغط من خلال وسائل الإعلام وغيرها. ثم هذه المجموعات الثرية التي تبني ثروتها على ربا وتجعل المؤسسات البنكية المركزية تتحكم في الأموال تفسد وظيفة المال. فوظيفة المال هي أن يكون قاضٍ، وهي أن يكون كما قال الإمام الغزالي النقود كالمرآة تحكي كل لون ولا لون لها. فهي تعطيك القيمة للشيء، ولكن إذا أصبحت النقود بيد فئة محصورة تتحكم فيها حسب الأهواء، أفسد ذلك وظيفة النقود التي هي أن تكون كالمرآة أو كالقاضي، فيصير القاضي متحكم فيه. فإذا صار القاضي متحكم فيه ستصبح الأحكام غير نزيهة وغير عادلة. كذلك هذا يخلق لنا
مؤسسات تسمى ب too big to fail، بمعنى مؤسسات ضخمة قيمة أصول بعض هذه المؤسسات تجاوز أو قيمة الإنتاج السنوي لبعض الدول، لا أقول الإفريقية بل الدول الأوروبية. يعني قيمة أصول مؤسسة بنكية واحدة أكبر من إنتاج سنوي للبلد الذي يحتضنها، وهذا موجود في فرنسا وكذلك في دول كثيرة. فلو يعني هذه المؤسسة انحرفت عن المسار، فهل ستظنون أن الدولة المحتضنة لها الخيار أن تتركها تغرق أو تفلس؟ لا يمكن، لأن إذا غرقت هذه المؤسسة ستغرق المجتمع معها. فهذا نوع من الضغط على الحكومات وعلى الشعوب، ولذلك لما تكون هناك الأرباح فهي تذهب لهذه الطبقة، لكن الخسائر والانحرافات عندنا أزمة، علينا أن نقوم بالتقشف، سننقص في النفقات، سنزيد في الضرائب لنساعد هذه المؤسسات المسكينة التي وقعت في بعض الأخطاء. أما الأرباح لا يقول لك هذه المؤسسات ربحت أرباحا كثيرة سنعطيكم يعني جزءا منها هذه السنة. طبعا لا، طبعا لا. فهذا الإشكال الثاني هو أن هذه الطبقة تصبح قوة ضاغطة على الدول وعلى المجتمعات. الإشكال الثالث هو أن الفوائد الربوية تخلق لنا مجتمعات فيها طبقية في تزايد، يعني الغني يزداد غنى فاحش والفقير يزداد فقرا. لماذا؟ مثال بسيط، الفوائد الربوية لا تساعد الفقراء، بالعكس تجعل الحياة أغلى بالنسبة للفقراء. فالغني إذا أراد شراء شقة ليكن مثلا ثمنها 100,000 يورو، يقوم بشيء بسيط جدا، يذهب إلى بائع الشقة ويعطيه 100,000 يورو بكل بساطة، بطاقة بنكية أو شيك أو الكاش إلى غير ذلك. هذا الغني. أما الفقير إذا أراد نفس الشقة عليه أن يذهب للبنك ويأخذ قرض ويسدد الفوائد، ربما يكون القرض ب100,000 فيصبح بعد 15 سنة 180,000. فنفس الشقة بالنسبة للغني كلفته 100,000 وبالنسبة للفقير 180,000. فهذه المؤسسات الربوية وهذه الفوائد الربوية تجعل الفقير أكثر فقرا والغني أغنى، تفقر الفقير وتغني الغني. ثم تجعل لنا في المجتمعات طبقة تستثمر في الأصول التي تشكل خطر على البورصة وعلى الاقتصاد، وتزيد في التضخم. كيف؟ بعض الناس يقول لك لا يا أخي، ولكن يعني الفائدة تقابل التضخم، لأن النقود تفقد قيمتها مع الوقت، فالفائدة يعني تداوي التضخم. هذا من باب قول الشاعر وداويني بالتي كانت هي الداء. هنا تداوي السكير بالخمر، تزيده خمرا، ومدمن الحشيش بالحشيش أو بالمخدرات، في حين يجب أن نعلم أن التضخم يعني فقدان العملة قيمتها الشرائية وزيادة الأسعار. هذا لا يداوى بالفائدة، بل سببه الفائدة. يعني الفائدة هي التي تسبب الزيادة في الأسعار. ثم وسنأتي على هذا الأمر بالتفصيل في الفقرة الثانية. ثم كذلك الآن الإحصائيات تبين لنا هذه قضية الطبقة الغنية غناء فاحش، حيث عندنا 1% من سكان الكرة الأرضية يمتلكون 99% من الثروات، وعندنا أغنى الأغنياء ربما هم 8 أشخاص يمتلكون من الغنى ما يمتلكه نصف سكان الكرة الأرضية. عند 8 أشخاص، فهذه الطبقية تصبح يعني مفرطة.
الإشكالية الرابعة المتعلقة بالفوائد الربوية هي أن هذه الفوائد الربوية تشجع على المديونية وتشجع على بين مزدوجتين الإمبريالية، يعني الاحتلال. لماذا؟ بما أن المال صار مصدر ربح ولم يعد القرض من عقود الإرفاق بل صار من عقود الاسترزاق، فبالتالي عندنا دول تقترض من مؤسسات دولية لكن بالفائدة. لكن هل هذه القروض تعطى هكذا؟ لا تعطى هكذا، تعطى بشروط، طبعا بشروط اقتصادية كثيرة، ولكن كذلك بشروط اجتماعية وثقافية. ستطبق قضية المساواة، وستطبق قضية الجندرة، وستطبق حقوق الأقلية كذا وكذا وكذا، وستطبق هذه الأشياء في مجتمعك من خلال وزاراتك ومن خلال تعليمك وثقافتك وإعلامك. وهذا مثبت بالوثائق، بل إن مؤسسات دولية مقرضة في مواقعها والشيء معلن تقول لك أن الانحراف الذي هو صار معلوما اليوم لدى الجميع هو سبب لزيادة الثروة للجميع، سبب لزيادة الثروة للجميع، وهذه في مؤسسات دولية عالمية تقرض الدول. فهذه المديونية تفقد الإنسان سواء الأفراد أو الدول سيادتها. ولمن يدرس التاريخ قليلا أو يهتم بالتاريخ ليرجع إلى الأسباب التي كانت أسباب مباشرة في تفكيك الدولة العثمانية وتفكيك الإمبراطورية المغربية أو الدولة المغربية. كلاهما يرجع للديون. ديون، إشكالية نزيد الديون، إشكالية أكبر، نزيد الديون، إشكالية أكبر. أعطيني المفتاح. باسم الحماية أو إعادة الهيكلة أو كذا، أسماء جميلة زين، لكن هو احتلال. ولذلك يعني وقع في الإكوادور، دولة الإكوادور اللي هي في أمريكا اللاتينية، في سنة 2005 لما وصل رافائيل كوريا إلى السلطة، وجد أن 80% من ميزانية الدولة كلها تذهب إلى سداد الديون وفوائد الديون. فأخذ قرارا أن يدرس هذه الديون من أين جاءت وإلى أين ذهبت. فأخذ 19 من الاقتصاديين وقال لهم ادرسوا لهذه الديون كيف أخذت ومن استعملها. فوجدوا أن هذه الديون معظمها يعني لم يستفيد منها الشعب، بل ذهبت إلى صفقات عمومية، والصفقات العمومية يكون فيها وسطاء، والوسطاء كل واحد يضع في جيبه ما تيسر إلى غير ذلك. فقال يعني هذا منكر ربما بلغته، وأخذ قرارا شبه فريد، وهو أنه قال المؤسسات الدولية سنوقف السداد إلى حين يعني تتيسر الأمور في دولتنا، ثم نستأنف السداد. نحن لن نأخذ أموالكم لكن مهلة. وسموها يعني لا ديت اوديوز، الديون البشعة أو ديون العار. فهذه الإشكالية هي الإشكالية الرابعة. الإشكالية الخامسة، وهذه عندي فيها نظرية، وهي أنه ربا يؤدي إلى الكفر. كيف؟ من جهتين. الفوائد الربوية هي مثل الآلة التي لا تتوقف، فيجب دائما إطعامها. هذه الفوائد الربوية لها تأثير من جهتين. الجهة الأولى هي جهة الإنتاج، والجهة الثانية هي جهة الاستهلاك. الآن لنأخذ جهة الإنتاج. ما نتيجة الفوائد الربوية على المجتمع؟ الإنسان الذي يستدين بالفائدة عليه أن يعمل أكثر لسداد ديونه. كذلك الدول التي تستدين عليها أن تعمل وتنتج أكثر لتربح أكثر فتسدد الفوائد الربوية. هذا الشيء يجعلنا ننتج
كل سنة إنتاجا إضافيا وإن لم نكن نحتاجه. ومن هذا ترون الأشياء التي تسمى بالأوبسوليسونس بروغرامي، بمعنى الآلات الإلكترونية لما يجعلون نظامها المعلوماتي غير صالح فيفسدونها عليك، وهو لا يزال يعمل، لا يزال يشتغل، لكن يفسدونها عليك ولا يرسلون لك يعني الابديتس. هذا يسمى بالأوبسوليسونس بروغرامي، بمعنى عليك أن تتخلص منه يا أخي الكريم وتشتري منتجا جديدا، لكن هو لا يزال يشتغل، لا يهمنا، يجب أن تشتري منتجا جديدا. فيجب أن ننتج دائما إنتاجا إضافيا. فالأفراد والدول بسبب الفوائد الربوية كل سنة يجدون أنفسهم يجب أن يشتغلوا أكثر ليسددوا الفوائد الربوية. فهناك إنتاج إضافي، هذا الإنتاج الإضافي يؤدي إلى التلوث. ولذلك جميع يعني البرامج التي ترونها من النمو الأخضر والإيكولوجيا والمحافظة على البيئة والمسؤولية الاجتماعية داخل الشركات، هذه كلها نوع من الزخرفة على بناية مشكلها الأساسي في السواري وآيلة للهدم، لكن نحن نزخرفها. ورأسمالية الخضراء والنمو المستدام وهذا الشيء كله، لماذا؟ لأن سبب التلوث في العالم هو الفائدة، لأن بسبب الفائدة يجب أن ننتج كل سنة أكثر، لا خيار لنا، وإلا كيف ستسدد الفوائد الربوية؟ وأنت مثلا كدولة أوروبية عندك 100% من الديون مقارنة مع المنتوج الوطني الخام، إنتاج السنوي الديون تساوي إنتاج سنة، يعني 100% من الديون، وعندك مثلا لنقول 5% من الفوائد الربوية. كيف ستسدد هذه 5% الإضافية وأنت لم تزد في إنتاجك؟ إن لم تزد في إنتاجك فحل الفرد، مثل الفرد، قولوا واحد الفرد مثلا عنده مشروع، اشترى دكانا ليبيع مثلا آلات تصوير. هذه الآلات ربما اشتراها ب10,000 يورو، فيجب أن يجتهد ليصنعها ويبيعها. لماذا؟ لأنه أخذ 10,000 يورو بالفوائد، فالفائدة في نهاية السنة كم؟ لنقول 5%، يعني 500 أورو. لنقول أن هذا الشاب لم يربح 500 أورو، كيف سيسدد؟ سيبيع ممتلكاته. كذلك الدول إن لم تنتج وتربح ما فيه الكفاية تبيع ممتلكاتها. لكن ما هي ممتلكات الدول؟ الميناء، المطار، القطار، الأراضي. فلما تسمع هنا الخوصصة privatization اعلموا أن وراءها في أحيان كثيرة الفوائد الربوية البنكية والمؤسسات البنكية الخاصة. فهذا الإنتاج الإضافي يجعلنا نلوث دائما أكثر، وإن اجتمعنا في مؤتمرات سنوية لتقليل التلوث، لكن ما دامت هذه الدول وهؤلاء الأفراد لم يباشروا أصل المشكل في التلوث اللي هو زيادة الإنتاج اللي هو يرجع إلى الفوائد الربوية، وبقوا في زخرفة المباني الآيلة للهدم، فهؤلاء يكذبون على أنفسهم وعليهم. وربما هم لا يعون بهذه المسألة، لأن بالنسبة لهم الفوائد الربوية صارت مسلمة، يعني شيء لا يناقش أصلا، يعني ليس أصلا مطروحا في طاولة النقاش. نناقش إنتاج كل دولة، نناقش النقل، نناقش السيارات هل تلوث، نناقش أشياء أخرى، لكن لا نناقش أصل الموضوع، وأصل الموضوع هو الفائدة. ثم هذه الفوائد الربوية طبعا إذا أنتجنا أكثر كدول وأفراد يجب أن نبيع، لكن لتبيع يجب أن تكون هناك قاعدة شرائية. ما هي القاعدة الشرائية؟ هم الأفراد والسكان والدول. لكن أنت لتبيع، لنقل أنت مثلا لديك سلسلة مقاهي، لتبيع في المكسيك عليك أن تقنع الناس في المكسيك أن المقهى الذي تبيعه جيد بالنسبة إليهم بلغتهم وبثقافتهم ومقارنة مع ذوقهم ولسانهم. ثم في الفيتنام يجب أن تذهب وتصنع حملة كذلك
مقارنة مع ثقافة الفيتنام وذوقهم وإلى غير ذلك، وكذلك في المغرب وكذلك في هولندا وكذلك في جميع الدول. وهذا متعب ومكلف جدا من ناحية ميزانية التسويق. أنت كشركة صعب عليك هذا، لكن هناك خيار آخر، أن تجعل هاد الناس كلهم يتشابهون في أذواقهم وفي تطلعاتهم وفي ثقافتهم. كيف تصنع هذا؟ من خلال ثقافة السينما والإعلام والمواقع الاجتماعية. فتأخذ بالثقافات إلى ثقافة واحدة. لما تصنع ثقافة واحدة يصير البيع عندك سهل. لماذا؟ لأن نفس الإشهار في هونغ كونغ يذاع في مكسيكو، نفس الإشهار، بل ربما لا تحتاج إشهار. هناك علامات تجارية تبيع الوجبات السريعة في بعض الأماكن لا تؤدي حتى الكراء. إذا فتح المول، يفتح المول فيتصلون بتلك الشركة ويقولون لها خصصنا لك موقع بدون مقابل. لما هذا؟ لأنهم يعرفون أن تلك الشركة فور افتتاحها هناك سيأتي الناس، وإذا أتوا الناس ليأكلوا الوجبات السريعة هناك سيشترون من المول، فبالتالي سيستفيد كل من هو في المول. لماذا لما تلك الشركة فور ما تفتح وبدون إشهار يأتي الناس؟ لأن الإشهار وضع في الأفلام وفي المسلسلات وفي الكتب وفي المواقع الاجتماعية، فلا تحتاج إلى إشهار أصلا. وهذا هو التنميط الثقافي الذي يرجع إلى الإنتاج المبالغ فيه، الذي يرجع إلى الفوائد الربوية. ثم هذا طبعا ينزع بشرية الإنسان ويجعلنا كلنا نتشابه، وينزع خصوصية الشعوب ويجعل الكل يشبه الكل. يتم تذويب الخصوصيات وتذويب الثقافات في وعاء واحد. اسمه الجميل اسمه العولمة، لكن هذه العولمة وراءها ما وراءها. هذا من جهة البيع. انظروا ماذا يؤدي، إلى ماذا تؤدي المبالغة في الإنتاج. الآن لننظر إلى، طبعا هذا يؤدي إلى التلوث وإلى العمل المبالغ فيه، والإنسان الذي يجب أن يشتغل كل سنة أكثر مما كان يشتغله السنة التي من قبل، والدول التي يجب أن تنتج كل سنة أكثر مما أنتجته من قبل. لماذا؟ لأن هناك شيء اسمه النمو. السياسيون الآن لما يتنافسون في الانتخابات يقول لك سننشئ النمو، سنزيد في نمو الاقتصاد. لكن ما معنى سنزيد في نمو الاقتصاد؟ معناها سنزيد في الإنتاج. من سينتج؟ إنسان. فبالتالي هذا الإنسان يجب أن يشتغل أكثر. لكن هذا الإنسان الذي يجب أن يشتغل أكثر متى سيعبد ربه؟ ومتى سيتفقه في دينه؟ ومتى سيتعلم أحكام دينه؟ أنت تأكل وقته كل سنة أكثر وتتركه منهكا عندما يرجع من العمل وفي عطلة نهاية الأسبوع وعطلة نهاية السنة. تجعل حياته كلها تدور حول الإنتاج وتعطيه 15 يوم في السنة، وهذا 15 يوم أصلا لا يمكن أن يتعلم فيها الدين، لأنه يجب أن يرتاح. هذا رأي إنسان ليس بآلة. وهذه قلة الدين تجعل الإنسان لا يعرف أحكام الحلال والحرام، بل لا يعرف العقيدة، بل لا يعرف نواقض الإسلام، لا يعرف الشيء الذي يخرجه من الدين، لا يعرفه. لا يعرف مثلا أن سب الدين يخرجه من الدين، لا يعرفه. فبالتالي أنت تقارب بين الإنسان وبين الكفر باش بالفوائد الربوية التي تؤدي إلى الزيادة في الإنتاج وزيادة إنهاك الإنسان. هذا من جهة الإنتاج. لنرى الآن من جهة الاستهلاك. طبعا هذه العلامات التجارية وهذه الاقتصادات الربوية من أجل أن تشبه الجميع تحتاج إلى منظومة فلسفية. ما هي؟ تسمى الليبرالية. بمعنى إحنا كشركات تجارية ورأسمالية لما نريد توسيع رقعة الأعمال، إذا ظهر لنا سوق منتج جديد مقتضاه انحراف سلوكي كما هذا الانحراف الموجود في هذه البقاع، لا يمكن أن تأتيني أنت وتقول لي الدين يمنع هذا. لا، هذا سوق جديد، يجب أن تخلي بيني وبين السوق. هذا سوق جديد، فبالتالي احترمني. أنا أذهب إلى السوق، أنا أبيع وأشتري، ليس من شأنك. فبالتالي
دخل سوق راسك. هذه عبارة عندنا في اللهجة الدارجة ليبرالية محضة. دخل سوق راسك، كل واحد يديها في شغله، وهذا عكس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فبالتالي هذه المنظومة تحتاج للمنظومة الفلسفية الليبرالية التي تقول لك الكل يحترم الكل، ليس هناك حق وباطل، هناك فقط آراء، وهناك فقط وجهات نظر، وكل وجهة نظر تحترم، وإن كانت أبطل الباطل تحترم. فهذه المنظومة الليبرالية تأتينا من هذه المنظومة الربوية التي هي آلة تشتغل وتحتاج أن تخلي بين الشركات الراعية لها والمنتجة وبين الأسواق. لماذا؟ لأن إذا أنتجنا كثيرا يجب أن نجد من يشتري. من سيشتري هذا الإنتاج؟ الجنون؟ الإنسان. فبالتالي هذا الإنسان يجب أن تزيح عنه الحواجز التي تحجبه من بعض الأسواق الانحرافية، وتخلي بين جيبه وبين سوقنا بكل بساطة فيستهلك. فنحتاج الليبرالية، لكن المشكل أن هذا الإنسان ها هو انتج، ها هو شرى، وها هو شبع، ولكن لا يمكن أن يشبع. إلا شبع ما غنبيعوش. فحتى لا يشبع الإنسان يجب إذا شبع بشكل طبيعي يجب أن ننشئ فيه رغبات جديدة، يعني يجب أن نخترع في ذهنه شهوات جديدة، فنلجأ إلى إشهارات أكثر انحرافا وأكثر شهوانية وأكثر إغراء وأكثر إشعالا للشهوات. ونعلم بالفلسفة وبالدين وبجميع الأدلة أن الشهوة أقوى من العقل في أغلب الأحيان. يعني الإنسان لما تكون فيه الشهوة العقل كأنه يرجع إلى الوراء، لا يبقى التحكم في الجسد من العقل، تصير الشهوة. كيفما كانت هذه الشهوة، سواء كانت شهوة الحب أو الكراهية أو الجنس أو شهوة الخوف، ماشي شهوة، يعني الخوف ماشي شهوة، الخوف باشن، يعني مهم هناك فرق بين الشهوة بين الباسيون، ولكن على أي حال لنبقى في الشهوات. فهذه الشهوات تفقد الإنسان السيطرة على نفسه. بما أننا نحتاج أن ننشئ دائما في الإنسان شهوات جديدة، فبالتالي نزيح ونلجأ إلى إشهارات أكثر إغراء وأكثر شهوانية ثم أكثر انحرافا. لماذا؟ لأن الناس يعني شبعت، فنحتاج أن نخترع فيها شهوات جديدة ليشتروا. من سيشتري هذا الإنتاج الإضافي؟ طيب الإنسان عنده طاولة في الدار، عنده الهاتف، عنده جميع المستلزمات، لكن هذا لا يصلح. خصو يتخلص من تلك المستلزمات أو ننشئ فيه رغبة جديدة في اقتناء يعني شقة ثانية ليؤتتها، أو سفر في مكان بعيد، أو يعني شراء مستلزمات لا يحتاجها إلى غير ذلك. فنذهب إلى إشعال هذه الشهوات والرغبات ليشتري الإنسان أكثر. فبالتالي الأخلاق تضمحل، يعني ننخر يعني في الأخلاق بشكل تدريجي حتى ما تبقاش شي حاجة سميتها الأخلاق. فبالتالي إذا جعلت الإنسان شهوانيا ليشتري، إن هذا رأسمالية لا تعنى بجنتك أو نارك، لا رأسمالية لا تبالي أصلا، يعني من غير أننا نقول أن المنظومة أصلا يعني هناك ضغوطات شيطانية، لكن عموما الشركات الرأسمالية هدفها ربح، لكن هذا الربح يمر من الفوائد الربوية ويمر من زيادة الإنتاج، فبالتالي تؤدي بك إلى هذه الشهوانية. ونحن نعلم أن جهنم حفت بشهوات. فبالتالي منظومة تضع لك طريقا سيارا، طريقا سريعا إلى الشهوات، وبين الشهوات وجهنم صافي راك فيها. فبالتالي نهاية هذه الشهوات هي الكفر. أصلا لا تنكر منكرا ولا تعرف معروفا
ولا تعرف، بل ربما تستحل الحرام لأنه شهوة فتدخل فيه فتخرج من الدين، فأنت من جانب الطلب ومن جانب الاستهلاك تذهب إلى الكفر من خلال الشهوات، ومن جانب العرض والإنتاج تذهب كذلك إلى الكفر لأنك تفقد وقتك ولا تتفقه في دينك. وهذه هي الطامة الكبرى، هذه الطامة الكبرى التي تؤدي بالإنسان من الفوائد الربوية إلى الكفر. الإشكال الأخير متعلق بالجانب الاجتماعي، هو أن المنظومة الربوية تدمر شيئا اسمه الأخلاق. فالفوائد الربوية تزيد من المديونية، لكن الإنسان المدين كلكم يعني يعرف ربما مدينا إنسان عليه ديون كثيرة. هذا الإنسان الذي عليه ديون كثيرة عموما يعني نسبة الكذب فيه تزيد، نسبة الخداع فيه تزيد. لماذا؟ لأنه ما عندوش باش يسدد في أحيان كثيرة، فهذا يقلل من أخلاقه. كذلك بما أننا قلنا وبينا أن هذه المنظومة الربوية التي تحتاج زيادة الإنتاج وزيادة الاستهلاك تدمر الأخلاق وتحتاج منظومة ليبرالية. في المنظومة الليبرالية ليس هناك خير وشر وجيد وسيء، هناك فقط يعني آراء، وكل الآراء تحترم، فليست هناك أخلاق، معايير أخلاقية تبين لك الخير من الشر. فنشبه الثقافات كلها، نذهب إلى إشهارات يعني فيها رذيلة، ونذهب إلى مادية أكثر، فالهدف الأسمى هو الأرباح للشركات، وهذا يعني ينتهي بنا إلى أن الأخلاق المجتمعية تضمحل في هذه العولمة. فعندنا منظومة تخلق لنا مجتمع كهرم مقلوب، ومؤسسات وطبقات ثرية، لوبيات تضغط على الدول وعلى المجتمع وتزعزع المجتمع، وزيادة في الطبقية وفي الثراء الفاحش للأغنياء وفي فقر الفقراء، وفي زيادة المديونية والإمبريالية والاحتلال، وفي زيادة في حتمية النمو في الإنتاج وفي الاستهلاك، فهذا يؤدي إلى التلوث والإفساد في الأرض. شنو في الآية؟ ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو لذ الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم حسبه جهنم ولبئس المهاد. والآية الأخرى شنو فيها؟ وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. فربما هادو اللي ساقطين في هذه المنظومة لا يعون، لم يلتقوا بمن يفسر لهم هذا ربط غير المباشر بين الإفساد في الأرض والفوائد الربوية. ثم قضية العلاقة بين الربا والكفر، هذه إشكاليات متعلقة بالأفراد والمجتمعات. لنذهب الآن إلى نقط يعني شوية أعقد، نقط اقتصادية محضة. ما هي الإشكاليات الاقتصادية التي هي موجودة بين الفوائد الربوية والمنظومة الاقتصادية؟ أول شيء هو أن هذه الفوائد الربوية تخالف القواعد الاقتصادية كلها، لأنه في الاقتصاد ليست هناك أي معاملة، يعني أي استثمار أو تجارة فيه ربح مضمون بدون مخاطرة، هذا لا يوجد. ليست هناك أي تجارة أو استثمار في العالم فيه ربح مضمون بدون مخاطرة، هذا لا يوجد إلا في معاملة واحدة، وهي هذه، هي الفوائد الربوية. تضع المال وأرجع لك بزيادة، وليست هناك مخاطرة، ومخاطرة عدم السداد ملغاة، لأنه من الممكن أن تتابع الورثة، حتى الورثة. فهذا يخالف القواعد الاقتصادية. ولأبين لكم إلى أي مدى فظاعة هذه المعاملة أضرب لكم مثال بسيط. تصور في العام صفر، يعني في هذا الكالندري الذي يقولون فيه يعني ولد المسيح عليه السلام،
في العام، في هذه السنة هذه، لو أقرض أحدهم 10 سنتيمات، يعني 10 يورو واحد، 10 يورو واحد، بنسبة فائدة عادية متعارف عليها 5%، وجاء سنة 2000 ليستخلص دينه، ولنفرض أن ذلك الدين كان دائما يعاد إقراضه، فهذا الدين ماذا سيكون حجمه سنة 2000؟ شي رقم مثلا بعد 2000 سنة 5% على 10 سنتيم ديال الأورو. هذا الدين حجمه سيكون ما يعادل 418 ألف مليار كوكب أرضي كله من الذهب. واللي ما تيقنيش، من لم يصدقني، يدخل الآن في الحاسوب ويدير 1.05 1.05 1.05 puissance أس 2000 ويشوف النتيجة ويقسم على ثمن الذهب وعلى حجم كوكب الأرض. يعني شيء يفوق الخيال ويبين أن هذا شيء غير طبيعي. هذه الفائدة شيء غير طبيعي. ثم الإشكال الآخر هو أن هذه الفائدة تجعل من النقود سلعا، والمال ليست من وظيفته أن يكون سلعة، ولذلك هذه الفائدة أنكرها الدين الإسلامي، وأنكرتها حتى يعني الشرائع الأخرى، وكذلك أنكرها الفلاسفة. فتجد أرسطو مثلا يقول لك من جميع أنواع التكسب الفوائد هي أبشعها، هي أفلسها. لماذا؟ لأنها تخالف الطبيعة. فأرسطو بعقله قبل 2500 سنة فهم أن هذه المعاملة تخالف الطبيعة. الإشكالية الاقتصادية الثانية هي أن الفائدة تجعلنا نحكم على الأرباح قبل وقوعها. عموما في الاستثمار إذا اشتريت دكانا أو وضعت مصنعا تنتج ثم تبيع ثم تحسب الأرباح. هذا هو طبيعة الأشياء كيف تكون. لكن بالفوائد الربوية يقول لك لا أنا الأرباح البنك أعرفها الآن، وهي ستكون 4.5% مثلا أو 7.2% التي ستعطيني إياها كل سنة. طيب أنت من قال لك أن هذا رأس المال سينتج 7.2؟ قد يكون قد يعني تخسر التجارة. فمن قال لك أن هذا رأس المال سيكون منتجا أصلا؟ فهذا يزعزع الاقتصاد ويجعل الاقتصاد دائما في وضعية خلل، ولا يصل إلى التوازن الذي يتكلم ويتحدث عنه الاقتصاديون. الإشكالية الاقتصادية الثالثة هو أن في هذه المعاملة نخرج من قضية التكافؤ والتوازن في المخاطر. فدائما في المعاملة الربوية هناك جهة واحدة تتحمل المخاطر. فالمؤسسة الربوية مثل المنشار، إذا طلعت تأكل وإذا نزلت تأكل كذلك، هي تأكل في جميع الأحوال. أما الاقتصاد إذا طلع الكل يأكل، ولكن إذا نزل يعني الكل يعني ينقص من نفقاته ومن مأكولته وكذا وكذا. هذه هي السيرورة العادية للاقتصاد. لكن البنوك لا، المؤسسات الربوية لا، طالعة تأكل نازلة تأكل، في جميع الأحوال تأكل. فبطبيعة الحال بعد القرون تصبح مؤسسة ضخمة. والإشكالية التي يعيشها إخواننا الآن المعتدى عليهم راجعة إلى هذا. لماذا؟ لأنه كان هناك وعد سنة 1917 وضع من دولة محتلة كانت تحتل تلك الدولة، وعد أعطي لكبير أباطرة الربا، وكان يعني اسمه معروف لديكم. ومن هنا بدأت المصيبة التي تعاش اليوم في الشرق الأوسط. سببها كذلك الربا. هتقولوا لي حيقت، ولكن رسالة كانت من برلماني إلى كبير أباطرة الربا الذي ساعد في إنشاء ذلك. فهمتوا؟ فهنا عندنا يعني قضية الفائدة تجعل جهة واحدة تتحمل الخسارة، وهذا مخالف للتوازنات الاقتصادية. ثم كذلك يعني الفائدة الربوية
تفقد المجتمع قيمة مضافة كبيرة. أعطيكم مثال بسيط. تصوروا أن لدينا شاب عبقري، يعني اخترع اختراعا بديعا، وهذا الاختراع ربما مثلا في الميكانيك، وهذا الاختراع إذا استثمر فيه 100,000 يورو سيعود عليه ب 300,000 يورو، لأن المنتوج الذي لديه مطلوب. فجاء إلى البنك وقال لهم أحتاج 100,000 يورو، فيقولون له طيب، ويقول لهم يعني أن المشروع الذي لدي وثقته من طرف 3 خبراء في المجال وكلهم قالوا هذا المشروع ناجح 300%. يذهب إلى البنك يقول له طيب جيد، عندك ضمانات؟ عندك أراضي؟ عندك شقق؟ لا ما عنديش. طيب إذا تذهب نهار آخر. ثم نفس البنك في نفس اليوم يأتيه رجل ثري عنده مثلا 5 مصانع، وكل مصنع قيمته 100,000 يورو مثلا، فيقول له وأرباح المصنع لنقول 10%، بعد كل نهاية السنة الأرباح التي يترك له المصنع هي 10%، ف100,000 يورو تخلي له 10,000 يورو. فيذهب إلى البنك يقول له أنا أحتاج أن جاءتني فرصة في أرض في هذه المدينة، أحتاج أن أنشئ مصنعا جديدا قيمته 100,000 يورو. يقول له البنك طبعا مرحبا مرحبا ألف مرحبا، أنت عندك ضمانات تساوي 5 أضعاف هذا القرض، فأنا أعطيك المال وإن كان استثمارك خاسرا. لماذا؟ لا أبالي أصلا، لأنه إذا وقع إشكال كاين ضمانات، أخذ ضمانات وبيعها. فاختار البنك بين معاملة سيستثمر فيها 100,000 يورو وتعود على المجتمع ب 300,000 يورو، يعني 200,000 يورو ربح، ومعاملة سيستثمر فيها المستثمر 100,000 يورو وستعود على المجتمع ب 10,000 يورو. كم فقد المجتمع هنايا؟ 200,000 ناقص 10,000، فقد المجتمع 190,000 يورو من القيمة المضافة. لماذا؟ لأن منظومة البنك تعطي الأولوية للضمانات وليس للإبداع والابتكار والنجاعة في المشاريع، وهذه إشكالية. كذلك يعني هذه المنظومة الربوية تزيد في التلاعب في الاقتصاد، حيث يعني تعطي البنوك الوسائل للاستثمار في البورصة في المواد الأولية، فتشتري البنوك بالقروض بالليفرج ما يسمى اللوفي، تشتري مواد أولية لتلعب فيها لأنها ترى أنها ستربح فيها. وهذا وقع سنة 2007، حيث دخل بنك معروف هو أكبر بنك في العالم استثماري، واشترى مواد أولية من حليب وزرع وشعير وإلى آخره، لأنه رأى أنه سيربح فيها، وفعلا ربح، لأن أثمنة هذه المواد تضاعفت بين 2007 و2008. لكن لما تتضاعف الأثمنة، الذي يقع في البورصات أن بعض المتداولين تريدرز، هذوك اللي كيكونوا في الكوستار الجميل وكذا يعملون في البنوك، يربحون ملايين الدولارات، هذا في البورصات. وفي الدول الفقيرة مثل بنغلاديش وأفريقيا وكذا، التي يوجد فيها الناس الذين سيشترون تلك المواد الأولية وينفقون ربما 60 ولا 70% من المدخول الذي لديهم ليأكلوا، ماذا سيقع لهم إذا تضاعفت أثمنة المواد الأولية؟ لن يأكلوا. ولذلك هذه الاستثمارات جعلت لنا مجاعات، بل قتل عشرات الآلاف من الناس بسبب الزيادة في أثمنة المواد الأولية. فهنا واحد يغتني ويشتري الفلل واليختات والآخر يموت. لماذا؟ لأن عندنا منظومة ربوية تقرض البنوك ليستثمروا في المواد الأولية ويتلاعبوا في البورصة. ثم هذه المنظومة الربوية في الاقتصاد تزيد من التقلبات، بمعنى تزيد من النمو، وكذلك تزيد من حدة الأزمات لما تقع. فلأعطيكم مثال فقط، لما وقعت أزمة كورونا كان هناك ضخ كبير للأموال في الولايات المتحدة الأمريكية. هذا الضخ الكبير جعل البورصة تصعد بشكل جنوني. لماذا؟ لأن الناس تلقوا الأموال واستثمروها في البورصة، لأن الناس جالسة في البيت والمصانع مغلقة، ماذا سيصنع الإنسان بالمال؟ ليس لديه شيء، فاستثمروا في البورصة فصعدت البورصة بشكل جنوني. والإشكالية الاقتصادية الأخيرة وبها نختم،
المتعلقة بالمنظومة الربوية، وهي ربما من أشد الإشكاليات، هي أن هذه المنظومة الربوية هي التي أنتجت لنا هذه المنظومة النقدية المبنية على الورق، يعني النقود التي لا تساوي شيء والتي تفقد كل سنة قيمتها. لماذا؟ لأنه خصكم تعرفوا أن هذا بدأ في القرن 16 مع ريكس بنك في السويد، ثم البنك الإنجليزي أعطى الملك هناك أعطى الحق للبنك لطباعة ضعف ما لديه من ذهب كأوراق، يعني طبع أوراق غير مغطاة بالذهب، كما فعلت الولايات المتحدة الأمريكية بعد حرب فيتنام، مع حرب فيتنام. ولذلك نيكسون في سنة 1971 فصل بين الدولار وبين الذهب، لأن الأمر لم يعد يحتمل. هذه المنظومة الورقية ماذا وقع بعدها؟ بعد 1971 الدولار والجنيه الاسترليني والعملات الورقية فقدت 99% من قيمتها بين 1971 واليوم. هذا الذي وقع. فهذه المنظومة التي يكون فيها التضخم بهذا السبب راجعة للفائدة الربوية. وهذه منظومة خلق الأوراق المالية وضخ الأموال الجديدة الغير المغطاة هي في الحقيقة ضريبة. لماذا؟ هي ضريبة خفية. التضخم ضريبة خفية. لماذا؟ تصور أنك يعني عندك 10,000 يورو، تقرض جارك 10,000 يورو. طيب جارك يأتي مثلا تقرضه سنة 2021 10,000 يورو، يرجع لك سنة 2022. ماذا وقع ناحية التضخم؟ التضخم كان تقريبا 10%. فهذه 10,000 يورو تساوي، لنقل أنها تساوي 100 يوم عمل، نقول يوم العمل 1000 يورو، تساوي 100 يوم عمل. لا، يوم عمل 100 يورو، وهذا 10,000 يورو تساوي 100 يوم عمل. مزيان. فأنت عملتي خدمتي 100 يوم لتكسب هذا 10,000 يورو، أقرضتها لجارك. طيب مزيان، إلى الآن واضح. هذا الجار أرجعها لك سنة 2022 بعد تضخم 10%. تضخم 10% ما معناه؟ معناه أن هذه 10,000 يورو التي أرجع لك لا تساوي 100 يوم عمل، تساوي فقط 90 يوم عمل. يعني إذا أردت أن تستأجر شخصا ويعمل معك لن يطلب لك 100 يورو، سيقول لك أعطيني 110 يورو نخدم معك اليوم كمعدل. فالسؤال هنا، أنت أقرضت 100 يوم عمل واسترجعت 90 يوم عمل، من أكل 10 أيام عمل؟ هما المنظومة الربوية أكلتك في أيام عملك، وهذا هو التضخم، وهذا هو التضخم اللي راجع المنظومة الربوية. فنفصل بين عالم المال وعالم الاقتصاد، وهذا من المحق، أنا أعتبره من المحق. ويقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. وهذه المنظومة النقدية المبنية على الربا تمحق. فكما قال يعني إيرفينغ فيشر أن الأزمات دائما تسبقها فترات توسع نقدي، يعني طباعة نقود جديدة غير مغطاة. وكما قال موريس آلي أن البنوك المركزية، موريس آلي هو جائزة نوبل الاقتصاد، يعني ماشي أي واحد، ماشي أيها الناس، هذا جائزة نوبل الاقتصاد 1988، قال أن البنوك المركزية هي أول سبب للأزمات. وهذا التوسع النقدي يعني يأخذ من الناس الثروة التي يبنونها ويؤسس أزمات وينزع منا بشريتنا، يجعلنا آلات إنتاج، ويجعل الدول آلات إنتاج وآلات استهلاك، ويشوش علينا البوصلة فنصير كالعبيد. لأن الحكماء قالوا العبيد المعاصرون ليسوا مكبلين بالسلاسل، بل هم مكبلون بالديون. أما إذا كانت الديون ربوية فمكبل بالأيدي والأرجل مع الأسف. والله تعالى أعلم وجزاكم. من هذه العقبات بعض الفتاوى التي تأتينا من بعض البلاد،
وأخص بالذكر مصر، التي أخذها بعض الناس في أوروبا ويشوشون بها على الناس، حاولت جمع هذا ما سميته يعني بالشبهات حول تحريم فوائد البنوك، وعددها يعني تقريبا 10 شبهات. فالأولى يقولون ليس هناك فرق بين الفائدة والربا. في الحقيقة يعني الشرع لا يعني في بعض الأحيان لا المهم كما يقول الفقهاء العبرة بالأعمال والمعاني لا الألفاظ والمباني. فإذا طبقنا القاعدة خصوصا في ربا النسيئة اللي هو منتشر اليوم اللي هو ربا البنوك، إذا طبقنا القاعدة كل قرض جر نفعا مشروطا من المقترض إلى المقرض فهو ربا، فسميها ربا، سميها فائدة، سميها صدقة، سميها زكاة، سميها أي شيء، إذا طابقت القاعدة فهي ربا. هذا أمر مهم. الشبهة الثانية هي يقولون الربا هي أضعاف مضاعفة فقط، وهذه الشبهة يجيب يعني كلام الله واضح فيها. يقول الله سبحانه وتعالى: فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. فبالتالي الأضعاف المضاعفة كانت في مرحلة، كما يعني تحريم الربا جاء بمراحل، كما كان الأمر في الخمر إلى غير ذلك، لأنه كان يعني منتشر، فلا يمكن يعني أن يكون التحريم هكذا دفعة واحدة. ثم النبي صلى الله عليه وسلم ما ورد في الحديث الصحيح في حجة الوداع قال: إن كل ربا موضوع، وأول ربا أضعه ربا العباس، كما تفضل المشايخ الكرام. فكل ربا موضوع، ماشي الأضعاف المضاعفة موضوعة والقليلة كما تفضل الشيخ أبو مالك، يعني 1% ولا 1000 درهم ولا هذا مقبولة. ثم لا يرد في القرآن، لا يرد المتشابه في المحكم. لنفرض أن ربا الممنوع هو الأضعاف المضاعفة، ما ضابط الأضعاف المضاعفة؟ ما ضابطها؟ لن يستطيعوا أن يأتوا بضابط متفق عليه، بل بضابط. فهذه الشبهة يعني هي شبهة تخرق الإجماع الذي يعني نص عليه الفقهاء في المسألة. يعني عموما قال ابن عبد البر: لا أعلم خلافا بين أئمة الأمصار بالحجاز والعراق وسائر الآفاق أن الدينار لا يجوز بيعه بالدينارين ولا بأكثر منه وزنا، ولا الدرهم بالدرهمين، ولا بشيء من الزيادة عليه. فهذا كذلك قال الإمام مالك: كل شيء أعطيته ليرد إليك مع زيادة فهو ربا. فهذا أمر يعني اتفق عليه العلماء، ونقل الإجماع ابن المنذر وابن تيمية وابن عبد البر وابن قدامة إلى غير ذلك. الشبهة الثالثة التي يأتي بها بعض التنويريين وكذا وكذا، يقول لك يعني العرب لم تكن تعرف أصلا القرض بفائدة من البداية، في بداية العقد، بل الذي كانت تزيد عند الأجل وتقول زدني أنظرك. لماذا توهموا هذا؟ لأن معظم التفاسير تذكر هذه الحالة، ما يصطلح عليه بربا الجاهلية، يعني يكون هناك دين بيع بالتقسيط وكذا وكذا أو قرض، فيأتي الأجل فيقول زدني أنظرك، يعني زدني المال وأنظرك يعني أعطيك الوقت الإضافي لتسدده. وهذا يخالف ما ذكره بعض المفسرين. مثلا ذكر الجصاص في أحكام مفاتيح الغيب المشهور بالتفسير الكبير، قال: وربا الذي كانت العرب تعرفه وتفعله إنما كان قرض الدراهم والدنانير إلى أجل بزيادة على مقدار ما استقرض على ما يتراضون به. هذا كان المتعارف المشهور بينهم، فالأمر كان معروف مشهور، قضية أقرض وأخذ بالزيادة هذا كان معروف. وقال: معلوم أن ربا الجاهلية إنما كان قرضا مؤجلا بزيادة مشروطة. فمجمع الفقه الإسلامي أكد هذه المسألة، أن القرض اليوم في البنوك هو من الربا الذي هو مذكور في القرآن. الشبهة الرابعة هي يقولون فوائد البنوك مسألة خلافية، وهناك بعض الفتاوى تبيح يعني هذه المعاملة، وفي الحقيقة هذا يعني يخالف ما جاء في السنة بشكل واضح، وكذلك عن الصحابة. روي عن أبي بن كعب وابن عباس وابن مسعود وابن عباس وابن مسعود أنهم نهوا عن قرض جر منفعة، وروي إجماعهم.
قال مالك في المدونة: كل شيء أعطيته إلى أجل فرد إليك مثله وزيادة، وإن كانت يعني واحد ولا جوج، فهو ربا. قال ابن قدامة: كل قرض شرط فيه أن يزيده فهو حرام بغير خلاف. قال ابن المنذر: أجمعوا على أن المسلف إذا شرط على المستلف زيادة أو هدية فأسلف على ذلك فهو ربا. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية: وليس له أن يشترط الزيادة عليه في جميع الأموال باتفاق العلماء. وركزوا هنا جميع الأموال، لأن غنجيو للشبهة الأخيرة اللي هي أخطر الشبهات في هذا الباب. الشبهة الخامسة التي يقول لك فوائد البنوك تعوض ثمن الفرصة الضائعة. اللي درسوا الاقتصاد كيعرفوا أنه كاين واحد المسألة اسمها opportunity cost، بمعنى المال لو لم أقرضه لك لا استثمرته في مكان آخر، وهذا يعني تغافل. لماذا؟ لأنك لو استثمرته في مكان آخر لربما خسر البيع، تخسر، لأن ليست جميع الاستثمارات مربحة، بعض الاستثمارات فيها خسارة. فبالتالي هذا يرجع إلى القاعدة: الخراج بالضمان والغنم بالغرم، ويخالف القاعدة والخراج بالضمان راه حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. الشبهة السادسة يقولون: فوائد البنوك تعوض فقدان قيمة النقود وتعوض التضخم للبنك، وهذا كذلك تدليس. لماذا؟ أولا لأن ذلك المبلغ الذي أقرضه لو تركه في جيبه لكذلك تقلصت القوة الشرائية لتلك النقود. فلماذا تريد إذا أقرضته أن تحافظ على القوة الشرائية ولو تركته يعني تفقد القوة الشرائية؟ ثم كذلك هذا جهل بالواقع الاقتصادي. بعض مع الأسف حتى في بلادنا بعض الفقهاء قالوا يعني القرض إذا كان 2% 1.5% 1%، هذا يغتفر لأنه يغطي تكاليف الأبناك، والأبناك أصلا لم تطلب منه فتوى ولا أعارته اهتمام ولا أصلا طلبت منه أي شيء، وهو يظن أن هذه الأبناك مؤسسات خيرية. آخر مؤسسة تكون مؤسسة خيرية هي الأبناك. فالفوائد في الأبناء وإن كانت 1% فهي تغطي 3 أجزاء. الجزء الأول هو النفقات، موظفين والكراء وكذا وكذا. الجزء الثاني هو التضخم، فالبنك في حساباته دقيق جدا، عنده حسابات التضخم على 10 سنوات أو أكثر، فهو عنده حساب التضخم. لما يقول لك 1% عرف أنه التضخم والنفقات موجودة في 1%، وكذلك 1% موجود فيه ربح البنك. ولذلك هنا في أوروبا كانت بعض القروض لما كان فائدة البنك المركزي كانت ب 0.25%، البنوك كانت تقرض الناس ب 1% وتربح. وكذلك هذا يكون من باب وداوني بالتي كانت هي الداء. فالمشكل الأساسي أن التضخم ارتفاع الأسعار، فقدان قيمة النقود، سببه الرئيسي، لأن عنده أسباب كثيرة، سببه الرئيسي هو الفائدة. فلا يمكن تعالج الداء بالداء. الشبهة السابعة التي يقولون هو أن الفوائد تعويض شرعي للبنوك لأنها مسكينة، يعني تقوم بالاستثمار، وهذه قالها كبيرهم وكالة بالمضاربة. يعني والناس لا تعرف هذه المصطلحات في فقه البيوع وكذا، وملي كيشوفوا واحد عالم بالعمام وكذا كيقول وكالة بالمضاربة كيقول صافي هذا يعني هذا فهم. وفي الحقيقة هذا يخل بالقاعدة الخراج بالضمان، لأن الوكالة بالمضاربة يكون الضمان فيها على المضارب، أما الوكيل يأخذ أجرة، فإن خسر الاستثمار فالمضارب هو الذي يتحمل الخسارة، وهذا خلاف الواقع في البنوك، لأن البنك إذا استثمر أموالك وخسر فيها وجب عليه ضمانها. فهذا قلب للمفاهيم وتدليس على الناس الذين لا يفهمون. الشبهة الثامنة هي يقولون يعني أصلا البنوك هي أساس التقدم ولا بديل لنا عليها، وهذا تصور قاصر بالنسبة للتطور، لأن الدول الأنجلوساكسونية الشركات الكبرى التي الآن هي عندها أكبر حجم في البورصة لم تبدأ مع البنوك، بل بدأت مع بالمضاربات، فعلا بدأت بالفنتشر كابيتال، بمعنى الاستثمارات المخاطرة. أما أخطر شبهة التي يضعونها والتي بدأ بعض العوام يرددونها، يعني لا يعرفون لا المصطلحات المعاني ديالها ولا من أين أتت ولا العلماء الذين ذكروها، ولكن يرددون هذه الشبهة. قالوا لك الربا لا يجري في الفلوس، لا يجري الربا في الفلوس، والأوراق المالية نقيسها على الفلوس، وهذا قول المذهب الشافعي، وفعلا هذا قول المذهب الشافعي. لكن
هذا القول قيل عند الشافعية في زمن كان الذهب والفضة هما النقدان المعتمدان، أما باقي الفلوس كانت في المحقرات كما قال الشيخ معمر، فبالتالي تشتري بها يعني ورقة صغيرة أو قطن أو شيء من هذا القبيل، ولا تشتري بها الأشياء النفيسة. والفلوس في عصورهم لم تكن تصلح لشراء الأشياء الجليلة كالبيوت والدواب والثياب والمصوغات والحلي. والشافعي الذي هو يعني رئيس المذهب ماذا قال؟ إن الربا لا يجري في الفلوس لأنها لا تعد أثمانا في الغالب. فماذا قال؟ لا تعد أثمانا في الغالب، لكن اليوم ما هو الحال؟ أنها تعد أثمانا في الغالب. قال الإمام الشافعي أيضا: وإنما أجزت أن يسلم في الفلوس بخلافه في الذهب والفضة بأنه لا زكاة فيه وأنه ليس بثمن، يعني كيعتبروا بحال سلعة، ذاك الفلوس اللي بالنحاس كيعتبرها سلعة ماشي نقود. كما تكون الدراهم والدنانير أثمن للأشياء المسلفة، فإن في الدنانير والدراهم الزكاة وليس في الفلوس زكاة، وإنما أنظر إلى التبر إلى أصله، وأصل النحاس مما لا ربا فيه. يعني الجويني: الفلوس إذا جرت في بعض البلاد وراجت رواج النقود فقد ذهب شرديمة، يعني قلة في المذهب الشافعي من الأصحاب، إلى أنها تلتحق بالنقود في الأحكام. وقال: والسبب فيه أن الفلوس لا يعم جريانها في البلاد الكبيرة، بمعنى لا زال الاعتبار فيها أنها يعني نوع من السلعة أو في مكان صغير لا تعم كنقود، وإنما يتواطأ عليها من ناحية ثم تكون عرضة للكساد، يعني ليست شيء سيستمر في الزمن. قال النووي: وأجابوا عن الفلوس لأنهم خالفوا المذاهب الأخرى أصلا. أجابوا عن الفلوس بأن العلة عندنا كون الذهب والفضة جنس الأثمان غالبا وليس الفلوس كذلك، فإنها وإن كانت ثمنا في بعض البلاد فليست من جنس الأثمان غالبا. ركزوا دائما، الشافعية شنو العلة؟ كيقول لك ليست من جنس الأثمان غالبا وإن لم تكن أثمانا في المجموع. وقال: وفي تعدي الحكم إلى الفلوس إذا راجت وجه، والصحيح أنه لا ربا فيها لانتفاء الثمنية الغالبة. دائما يعللون أن انتفاء الثمنية. قال العمراني: وأومأ ابن الحداد في الفروع إلى وجه آخر أنه يحرم الربا في الفلوس التي هي ثمن للأشياء وقيم المتلفات في بعض البلاد وليس بشيء، يعني يرد القول ديال هذا الشرذمة القليلة من الأصحاب لأن ذلك نادر. عاوتاني التعليل ما هو؟ أن ذلك نادر قليل في بقع قليلة. قال زكريا الأنصاري: إنما يحرم الربا في الذهب والفضة ولو حليا وإناء وتبرا، لا في الفلوس وإن راجت، وإنما حرم فيهما لعلة الثمنية الغالبة التي يعبر عنها أيضا بجوهرية الأثمان غالبا، وهي منتفية في الفلوس يعني لا تعتبر نقودا، وغيرها في سائر العروض. فبالتالي ماذا نجد في هذه المدرسة الشافعية، المذهب الشافعي الذي يستندون عليه أولئك الذين قالوا أن الفوائد البنكية يعني مثل الفلوس ولا تجري ربا، لا يجري الربا في الفلوس وإن راجع رواج النقدين؟ نجد أن جميع هذه الشافعية عللوا موقفهم بأن هذا نادر وأنه مؤقت وأنه غير عام في كل البلاد. لكن هل هذا يصدق وينطبق على النقود اليوم؟ العكس تماما. فكما قال شيخنا أبو مالك: فهذا قياس باطل ومع الفارق، يعني استعمال القياس في غير محله. فمن قال لا تجري في الفلوس لم يذكر الأوراق أصلا، فكيف يقيسون الأوراق على المعدن ويرفضوا القياس الأول اللي هو معدن مع معدن اللي هو النحاس مع الذهب والفضة؟ ثم ابن حجر اللي هو من محققي المذهب الشافعي من المحدثين ماذا قال؟ لو راجت الفلوس رواج النقود ثبت لها أحكامها سلينا، فالخراج بالضمان والغنم بالغنم. ثم كذلك هذا القول هذا الذي يعني يعطى للسلطة في ذاك البلاد تلزم منه لوازم خطيرة كعدم وجوب الزكاة في هذه العملات الورقية وإن بلغت المليارات، لأن ماشي عروض التجارة هذه، ولا تصلح رأس مال للسلم ولا رأس مال للمضاربة، فنفسد جميع الشركات التي تنشأ بالنقود اللي هي اليورو والدرهم والدينار الدرهم والدولار إلى غير ذلك. وقال الإمام الزحيلي رحمة الله عليه: إن من مظاهر الانحطاط الفكري ودواهي العلم أن يقال إن الأوراق النقدية لا توزن فلا تعتبر من ربوية بل تأخذ حكم العروض التجارية، أو يقال إن الأوراق النقدية كالفلوس لا يجري فيها ربا، وهذا جهل واضح بحقيقة النقود، فإنها ثمن اصطلاحي للأشياء سواء كانت معادن أم شيء آخر. ويقول ابن تيمية في نص مهم: وأما الدنانير أو ما الدرهم والدينار فما يعرف له حد طبيعي،
ولا شرعي، بل مرجعه إلى العادة والاصطلاح، ذلك لأنه في الأصل لا يتعلق المقصود به بالغرض أن يكون معيارا لما يتعاملون به، والدراهم والدنانير لا تقصد لنفسها بل هي وسيلة تعامل. فبالتالي أي شيء كان وسيلة تعامل كما ذكرنا قول مالك في المدونة، أي شيء صار نقودا بين الناس يجري فيه ربا، وحتى على أصول وتعليلات المذهب الشافعي الذي يتعللون به. بقى لي شوية الوقت على هذوك الآخرين سالينا فتنا. فهذه أعطيتها لكم لأن هاد الأقوال، هاد الشبهات على الربا كيشوشوا بها على الناس اللي ما كيفهموش، وكيستعملوا الأقيسة في غير محلها ومع الفارق والأصول بدون الإعطاء التعليلات ديالها، وهذه مصيبة كبرى يعينون في تقوية منظومة رأسمالية ربوية هي أم المصائب اليوم، والله تعالى أعلم. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. في